اللي راح تسحب الطابة البريطانية راح تنفجر بالونة المي فوق راسها. جاهزة؟ جاهزة. يلا حجرة ورقة مقص. بلشي. بلشي حبيبتي يلا. خضرة. بسم الله. أنا كثير خايفة. خضرة. يلا. استنى إن شاء الله اجهز تطلع اخذ لك موقعي. البريطانية. امان. يلا. البريطانية. قلبي عم بدق. البريطانية. قلبي عم بدق. البريطانية نانو. خضرة. يس. يا ربي يا ربي. يلا هدين. انا كثير خايفة. خليني اخذ من هذا الطرف، ما بعرف ليه قلبي محسسني انه هي يا رب عجبها. تطلع لك البريطانية يا رب. يا رب. والله العظيم انا كثير مبسوطة، انا وحظي لحد الان حلو. ليش قلبي محسسني اني انا رح اخسر؟ لاني بتعرفوا حظي بهيك شغلات. دائما نانو بتخسر بهيك تحديات. يلا نانو.